نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير الدنيا ونرضي بهذا الجمال. نصوم نقوم. نعم، أجمل إذا أعدنا العلاقة، رممنا العلاقة مع أهم شخصين في حياتنا الدنيا، قرار بر الوالدين. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله وقلبي إليه تبتل صياما دعاء. قرار مهم اليوم علشان نعيش أجواء رمضان صح. مو أجواء رمضان بس، أجواء الدنيا كلها. أي والله صدقت. هذا القرار إذا ما اتخذته في حياتك لن تهنأ، لا في دنياك ولا في آخرتك. ما راح تسعد. ما مستحيل، لأن أصلا رضا الله سبحانه وتعالى مقرون بهذا القرار. شنو القرار؟ قرار قالت لي يا أمي وأنا طالع جايب الفطور، فطرت أنا وياها، وأنا طالع بعد ساعة إلى المطار من أجل أن أجي إلى الكويت وأشوف وجهك السمح. أهلا وسهلا والله، الله يحييك. قالت لي يا ولدي أنا دائما أدعي لك، الله يوفقك يا ولدي. الله. أقسم بالله وجدت لذتها إلى الآن وأنا أتكلم معك بس. ما شاء الله ما شاء الله. أسأل الله أن يخليها لأن فعلا دعاء الوالدة يعني سبحان الله يسهل لك أمور يسهل. ويفتح لك فتوح. دعائها، إدخال السرور عليهم، البسمة في وجيههم، برهم، يكون سبب لسعادتك في الدنيا والآخرة. لأنه طيب الحين احنا اليوم ايام هذه اللي احنا نعيشها، في بعض الناس العلاقات متوترة مع الأب ولا الأم، يعني لمشكلة، لعلاقة اجتماعية، لظرف، لحاجة، شو نقول لهم في مثل هالأيام عشان نبدأ صفحة جديدة؟ أقول لهم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. جاء رجل من اليمن يمشي على قدميه حتى وقف أمام الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال يا رسول الله أتيتك من اليمن أبايعك على الهجرة والجهاد في سبيل الله. فسألها النبي صلى الله عليه وسلم قال والديك أحياء؟ أبوك وأمك عايشين؟ قال نعم ولقد تركتهما يبكيان. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ارجع فأضحكهما كما أبكيتهما. والله الذي لا إله إلا هو أننا في رمضان وفي غيره نحتاج أن نضحك الوالدين وأن ندخل البسمة على قلوبهم والفرح على صدورهم حتى نهنأ بالحياة ونسعد في هذه الحياة الدنيا. شوف يا أبو حسين، احنا ما بنتكلم زي ما يقولوا تتكلم بشيء من الفوقية والطبقية، نبغى نتكلم بشيء من الشفافية والوضوح من الواقع. اي والله العظيم كلنا مقصرين مع والدينا، وأنا أول ذلك، أول المقصرين. وأستغل هذا البرنامج أبوي وأمي الله يطول في أعمارهم، أقول لهم سامحوني على تقصيري معكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقني بركم وأن يجمعني بكم في الفردوس الأعلى من الجنة. يدعو الإنسان لوالديه ويفعل ما يستطيع فعله من أجل أن يكسب ودهم ورضاهم في هذه الحياة الدنيا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إلزم رجلها فإن الجنة ثم. في واحد من الشباب سمى أمه في الجوال، اسمه عمر، سمى أمه في الجوال رد يا عمر أنا الجنة. الله أكبر.
نبغى نماذج مثل هذه النماذج. هذا يا شاب، عمر. هذا شاب أنا قابلته في محاضرة من المحاضرات، الله أكبر. فأخرجت 8 شباب. ما شاء الله فسألت ما شاء الله، ترى في رش مطر مع هذا المطر والدعاء مستجاب. مع هذا المطر والدعاء مستجاب. أسأل الله أن اللهم يغفر لوالدي آمين. وأن يرحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم من كان من والدينا حيا فأطل في عمره، آمين. ومن كان منهم في قبره فأدخل على قبره الفسحة والسرور. اللهم هذه محاضرة من المحاضرات، طلبت 8 من الشباب يخرجون بدون ترتيب مسبق، فخرجوا على المسرح. فسألت كل واحد منهم سؤال: ايش مسمي امك انت في الجوال؟ ايش مسمي انت امك في الجوال؟ واحد مسميها الغالية، واحد مسميها اللهم ارزقها الجنة. فعجبني هذا الاسم لهذا الشاب صاحب 22 سنة، مسمي امه في الجوال اذا اتصلت عليه يطلع في الجهاز: رد يا عمر انا الجنة. الله. عشان يتذكر كل ما اتصلت عليه امه يتذكر قيمة هذه الام. مو بعض الشباب اذا دق عليه امه ولا ابوه يتذمر ويتضايق ان ابوه ولا امه دقوا عليه على اساس يبغون يسالونه انت فين؟ ايش مسوي؟ او حاط الاسم طلبات ما تخلص. لا حول الله ولا قوة المستعان. الا بالله. هذا لكن عقوق. هذا البطل وهذا النموذج الرائع، وهم كثر في مجتمعنا ولله الحمد، اللهم. مسمي امه بهذا الاسم الجميل: رد يا عمر انا الجنة. من اغرب الاتصالات، بل من اجمل الاتصالات اللي مرت علي، اتصل علي شاب في المرحلة الثانوية يسألني هذا السؤال، يقول لي: يا شيخ أنا أمي معلمة مدرسة، إذا جات من الدوام في الظهر متعبة مرهقة منهكة تمد رجولها وتبغاني أسوي لها نوع من أنواع المساج، فأنا أبدأ أسوي لها هذا المساج إلين ما تنام أمي. يا شيخ إذا نامت أمي ورفعت يدي هل هذا يعتبر من العقوق؟ الله. شوف حرص بعض شبابنا وبناتنا كيف ينال هذا الفضل العظيم، بر الوالدين الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم عنه: رضا الله من رضا الوالدين. يمكن شفتوا المقطع هذا اللي هو مدته 10 ثواني، سبحان الله، اللي الابن يشيل اعزكم الله نعال حق والده، وفجأة الابن الصغير تلقائيا يعني يشيل حق ابوه. الجزاء من جنس العمل. بروا آباءكم تبركم أبناؤكم. الله، الجزاء من جنس العمل. واحد من الشباب جينا الكويت هنا والقينا محاضرة في الجهرة، الشيخ نايف الله يحفظه يعني ذكر كلام مؤثر عن الوالدين، وأرسل لي واحد صورة قدم رجل أمه وخده وهو يسلم على رجل أمه. أرسل لي الصورة نفسها، صورة رجل أمه وهو يقبل رجل أمه. نعم. والله يعني سبحان الله شبابنا فيهم خير، إذا ذكرته يتذكر. إذن هي فرصة أن احنا يعني نستغل هالأيام أبو حسين نعزز هالعلاقة. أبو حسين يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله الصلاة عند وقتها، ثم بر الوالدين، ثم الجهاد في سبيل الله. يا سلام. وأيضا لا نغفل جانب الفتيات والبنات. الله. فبر البنات بالأمهات والآباء أنا أعتبر النماذج فيه أكثر وأكثر من عند الشباب. اتخذ القرار أن فعلا تعزز هذه العلاقة مع والدينك، خصوصا في مثل هذه الأيام لتكون الحياة أجمل وأجمل. اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا يا رب العالمين. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.